وروا التوقيع. دي اشارتك يا كيكل، دي اشارتك عديل مرقت، عشان ما شفتها ميت. بنوديك تطلع تنبول، تمشي رفاعة، تمشي لغيامة. عندنا والله يا الخاص في كل الاتجاهات، كل المحاور. هنا هسه الان قاعدين معاك في منطقتك دي، نقول لك شفت اللي انت قاعد فيها دي، نحن قاعدين معاك. وكتر من الغوات، شايفينك طوالي حراساتك زدتها، لو مني عامل علينا 20 كروزة جنب بيتك و50 كروزة جنب قيامتك. او يا زول، او يا زول، او يا زول، دي المرة الأخيرة والمرة المية والمرة المليون، ما تعبنا معاك يا زول. يومك تامي تامي، إن الموت الذي تفرون منه إنه ملاقيكم. نوديك بنوديك، تجري تطير تمشي تقعد، شفت بس بتمشي يا أخي طيران. ساكن بطيران ما عليكم يا سيادتك، ده نلحق لك كيف؟ قال الله بطيران ما عليك. قلت له يا سيادتك زي ده، قال لي يا زول دي تعليمات والزول ده ترفعوا عليه تمام، وبس اديتكم زمن، فهنا ما عارفين زمنك باقي له حاجة بسيطة. علي بدينا ايمان بنجيبك، لذلك ندي فرصة لاخونا الشفت ده الشبلي امورك بالجنجب.